بحكم تجربتي، رقم قياسي اول مره. حلف بالله. والله ومازال العظيم. ما وصلنا، بلاتي. واللي شد سلامانكا بالنهار ما يشدهاش بالليل، وبالنهار وكاين ال risque. ياك. حنا شديناها بالليل. لا كاع نسيتي ال ticket، ما قطعتهاش في ال site قبل ال ticket. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا ال vlog هذا غيكون spécial. علاش؟ غنوريكم كيفاش كيمشيو الجالية الفرنسية من فرنسا للمغرب بالطوموبيل. انا مازال ما كنتعتبر من الجالية الفرنسية، فهمتي؟ بغيت نعيش هاد l'expérience هادي ونوريها لكم من الاول حتى الاخر. ها هما دابا الحوايج، حاولت ما ننسى والو، فهمتي؟ اغلبية ديال الحوايج ديالي راه ديال ال sport. خوكم يمشي للمغرب على قبل ال sport، شي حاجة اخرى لا. نمشيو نشدو اغارس ان شاء الله. واش الاصدقاء، مساء الخير. اول مرة غندير لكم واحد ال vlog، اللي هذا ال vlog هذا تستافد منه شحال من حاجه. دابا الا عندك العائلة ديالك في فرنسا، كيجيو عندك بالطوموبيل، فين كيدوزوا، اش كيديروا، الوقت، كلشي داكشي غتشوفوه في هذا ال vlog هذا. اليوم الحد 29، شحال دابا الساعه؟ 11 ونص. ان شاء الله بحول الله قلنا غنصليو الظهر، غنشدو الطريق، غنوريكم شحال ديال المدة وشحال ديال التكاليف ديال الفلوس اللي خلصنا في الطريق، شحال ديال المازوت خسرنا، كلشي داكشي من باري حتى لاكادير ان شاء الله بحول الله. انتم دابا الطوموبيل يلاه بدينا كنشارجيوها، شارجينا المسائل ديالنا، غنمشيو نفطروا. السي عثمان ما غاديش تبان معايا في ال vlog؟ ها انتم السي عثمان كيهضر بي تراسيتي بعدا الطريق، كلشي هو هذاك. في امان الله، واحد شوية نوريك ال GPS ب les détails. صافي. المدن اللي غندوزو فيهم من فرنسا حتى لاسبانيا. ان شاء الله بحول الله. حتى التكلفة شحال خلصنا في في حاجة باينه. الله يرحم والديك، كيهضر بوداتنا. وتا ال bateau ياك ما غالي ال bateau؟ على حساب. واش على حساب الماركة ديال الطوموبيل ولا كيفاش؟ لا، على حساب فين غادي نركبوا. الجزيرة ماشي هي طريفه، الا بغيتي نركبوا في طريفه زايدة شوية على الجزيره. صافي، المهم تنوصلوا لتما ونعطيهم المعلومة ان شاء الله. صافي، يلا بسم الله، اسنفتا. كما كتشوفوا دابا جمعنا كلشي، اي حاجة خصنا، الماكلة تما. كما كتشوفوا الساعة 12 و10 دقائق تقريبا، غنديماري وقول 12 ونص، 12 ونص بحول الله. شوية بشوية تنوصلوا، بقى نرتاحوا تقريبا معنا حتى الدراري الصغار، ولا 3 سوايع ديال السياقه خص ضروري ترتاح. بالمناسبة التوقيت اللي غنديروا كلشي غناخذوا بالعين الاعتبار، غتحترم القانون السير، ما غاديش تفوت السرعة القانونيه، وفهمتي؟ نمشيو بشوية بشوية تنوصلوا ان شاء الله بحول الله. يلا توكلنا على الله، let's go. بسم الله على بركة الله. دابا غنطلقوا ان شاء الله بحول الله. كما كتشوفوا 12 و20 départ ديالنا. سي عثمان كلشي هو هذاك؟ في امان الله. في امان الله. واش دابا هذا ال plein هذا محسوب؟ محسوب محسوب محسوب. صافي، نزيدو في ال facture. شحال باش درتي ال plein؟ 80 اورو. 80 اورو، 80 اورو هي 800 درهم. 800 درهم. المهم اول plein 800 درهم زائد سير حتى ال plein الجاي، ونقول لكم ديروا نتوما عملية حسابيه في الاخر، عطيوني المجموع. هذا هو اول péage دابا كيديك لمدينة بوردو، بحال الا غادي وكتقرب لاسبانيا، غادي وكتطلع على اسبانيا. ايه ولا بعيد باقي شويه؟ سير على الله، جري. اخباركم؟ دابا كنحس بواحد الاحساس بلي هاد الطريق هادي سهلة بحال هكا تقريبا. علاش؟ انا ضربتها بالبيكالا الاخوان، تخيل معايا الضربة بالبيكالا، البيكالا وتاعت. بصحتكم. عادي باش ديرها بالبيكالا، راه وليت كنرجع الذاكرة تنقول اش هو كنتي كديرها معاد. والله ما كانتش عندي الذاكرة بتاتا. 33 درجه، عرفتي واحد الحرارة كاينه. لا هذا خصنا نشوروا في الطريق شي pneu ولا شي حاجة مع دابا الحراره. slowly slowly. اللهم ان هذا 37 درجه اللي كاينه حاليا في الحدود ديال فرنسا واسبانيا. اش من الحدود؟ مازال ما قربنا الحدود، وراه غادي كتهبط وكتزيد الحرارة. حاليا دابا كنتواجدوا في مدينة اسمها مدينة بوردو. حنا دابا راه غاديين وكنقربوا شوي بشوي. شحال تقريبا باقي لنا الحدود؟ ساعتين ثمان. ساعتين وصلنا لاسبانيا. راه مزيان اصاحبي. حتى الاصدقاء وحنا غاديين في هذا الطريق هذا كيبانوا لك شي طوموبيلات غريبة وعجيبه، كنقول كيفاش كيتمشاو هادو باقي في الطريق. انتم دابا الطوموبيل اللي نوريكم دابا الموديل ديالها الله اعلم، غالبا يكون 1900 وشي حاجة و50 وانت هابط. ها انتم شوف شو الطوموبيله كي دايرة، UK، هذه ديال الانجليز. شوف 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 هو الحديد كي داير، شوف هو الحديد كي داير. غالبا الثمن ديالها يكون طالع ديال بصح. شحال الثمن يكون دابا داير الثمن ديال هادي؟ خصنا نسولو فرعون باش هو اللي غيقول لك الثمن. صحيح، عندك الحق، فرعون جاوبنا في les commentaires. هاد l'autoroute الاخوان ديال الاخر ديال فرنسا قرب الحدود ديال اسبانيا، فوتوكوبي ديال كازا، مراكش كازا بحال هكا داير تقريبا. نتوما كما كتشوفوا شتو بحال سبحان الله، غادي وكتنزل ديك الحدة ديال الخضوريه غادي وكتنقص، سبحان الله. هذه غتكون اول محطة غنرتاحوا فيها. هانتوما كما كتشوفوا حنا فين كاينين، هانتوما شتي الحدود بين ها فرنسا، ها هما الحدود، هادو هما الحدود. لهذا غنرتاحوا هنا ان شاء الله واحد 40 دقيقه، غنصليو الظهر والعصر جمعا قصرا، وديك الساعات نكملوا ان شاء الله الطريق. غالبا الصديق ديالي غيسوق باقي واحد شوية في اسبانيا، ديك الساعات انا غنكمل الباحة ديال الاستراحة الاولى فاش غنجلسوا ان شاء الله بحول الله غنتغداو. شحال تقريبا اخي؟ 40 دقيقة. 40 دقيقه. بالحساب. اه. ما كاينش الضحك. يلا يلا تجيبها في الوقت اللي قلتي انت. صحيح، لا خصنا 40 دقيقه. قياسي. اللهم لك الحمد، قصينا. دابا غنديمارو ان شاء الله عاوتاني نشدو الطريق، ولكن بغيت نجرب هذا ال produit هذا. الاخوان قال لك الا كنتي مسافر بالطوموبيل لبسهم كيرتاحوا رجليك كثر، وغنلاحظوا هذه القضية هذه واش بصح ولا لا. كيتعتبروش تقاشر عادي، ولكن انا كيبانوا لي تقاشر عادي. نجيو نتيستيوهم ونشوفوا ديك الساعة واش غنرتاحوا. الخطة كي غتكون، انا غنمشي دابا الناس تقريبا حتى لديك قول ديك ال 11 ونوقفوا نصلي المغرب والعشاء ونشد هذيك الساعة انا ان شاء الله حتى الحدود على بركة الله ان شاء الله بحول الله. دابا قربنا ندخلوا لاسبانيا. حنا دابا راه كنتفرجوا في الماتش ديال PSG وانتر ميلان، شدوا بيستو ان شاء الله بحول الله حتى ندخلوا لاسبانيا. اخذت دي تشابولا بامبيا. حنا دابا الاخوان officiellement دخلنا لاسبانيا، يلا دوزنا اول péage ان شاء الله بحول الله دقه دقه تسالوا اسبانيا. شحال دابا الوقت؟ دابا كما كتشوفوا كاينه 8 pile، حنا راه دخلنا لاسبانيا، غنشوفوا شحال غنساليوها ان شاء الله بحول الله. OK let's go. واحد القضية دابا في ال péage هنا في اسبانيا ماشي بحال فرنسا، هنا راه كتلقى هادوك كيكونوا هنا فهمتوا، كيكونوا هنا باش الا بغيتي تخلص، ماشي بحال داكشي اوتوماتيك في فرنسا. غنحاول نعس باش نرتاح، الله يجيني النعاس يا ربي يجيني النعاس باش نوفر بالليل. ربا راه تصدع زينب، ça marche pas ça marche pas. بعدا عطاني عثمان واحد الحاجه، ما نسافرش مع ولادي، غنصيفط والديهم في الطيارة ولا الصاروخ. حتى اخوان شي مناظر ما يخليوكش تنعس والله ما يخليوكش. تبارك الله واحد الجبل العظمة ديالو شو حفروه تقريبا كاينه 3 كيلومتر. تخيل دابا ما عرفتش شحال ديال المدة بقاو باش حفروا 3 الكيلومترات في هذا الجبل، راه شيء لا يعقل. هانتوما شوفوا اصدقاء، كنا غاديين ما كناش معولين نديروا هاد ال pause هادي، غير هو بانت لينا هادي كيقطعوا les billets ديال ال bateau. غندخلوا عندهم ونسولوهم واش مزيان تقطعوهم هنا. انتم كما كتشوفوا واحد الكيوسك صغير، ولا زعما نمشيو حتى نقربوا ونقطعوه ان شاء الله. يلا بسم الله توكلنا على الله. انتم الاصدقاء جات واحد العاصفة على غفلة، والله ما كنا معولين عليها. 10 نصلوا المغرب والعشاء ونكملوا ديك الساعة direct. حاولوا ما نحبسوش الى عيا الدري نسوق ونتبادلوا ان شاء الله بحول الله. الهدف ديالنا غدا بالصباح خصنا نكونوا في ال bateau، يا ربي تيسر. المهم الاصدقاء انتم الطريق ما كاين ما يتشاف ما كاين والو. اي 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 اخوان والله الا عييت بالله. شي الساعة دابا من 12 سقت، من 12 pile حتى 3 ونص، 3 السوايع ونص ديال الطريق. نعسوا واحد شوية نديروا المازوت ونكملوا ان شاء الله ديك الساعة ال bateau. عرفتي ملي كتبقى لك ديك 30 دقيقة لديك المدينة باش توصل هناك فين كيطراو يا ربي السلامة المشاكل، راه بزز باش غاديين انا والدري. عرفتي قاتلنا واحد النعاس راه لفه. المهم كما كتشوفوا دابا 6:43 ديال الصباح باش نوريكم فين كاينين باش تكون عندكم فكرة. ها انتم شتيها هاد النقطة الزرقاء، ما بقى لينا والو لهنا. هنا غنشدوا ال bateau ان شاء الله. غناخذ عاوتاني واحد جوج قهاوي ولا ثلاثة. المهم خصني نطبق. صبت تقريبا 6 السوايع متواصل، ماشي متواصلة كنرتاح فيهم فهمتي. ان شاء الله بحول الله نوصلوا بخير وعلى خير. اخر قطرات ديال l'essence قبل ما ندخلوا للمغرب ان شاء الله بحول الله. المهم كما قلت لكم كاينين بزاف ديال الشركات تقدروا تقطعوا معاهم التيكيتات. اما كثرت العيال الاخوان الهضرة كتمشي ليها بوحدها. كاينه هاد الشركة هادي غنقطعوا معاها دابا ال ticket ان شاء الله، حيت دابا عرفنا الوقت مع نوصلوا فهمتي. غنوصلوا تقريبا بعد 20 دقيقة ان شاء الله. نلقاو ال bateau دابا ونمشيو. السلام. واش الا كتمشي بالطوموبيل كتكون التذكرة اقل ثمن ياك؟ الا قطعتي aller-retour. الا قطعتي aller-retour كاينه promotion. الا قطعتي غير aller 40 اورو، 400 درهم. شحال تقريبا المدة ديال ال bateau؟ نعم باش تمشي ساعة كذا، غير ساعة. ساعة. انتم الاصدقاء دابا حنا في اسبانيا، ها هو جبل طارق شتوه. هذا الجبل هذا الا كيبان لكم، ها هو يبان لكم دابا هنا حسن، هنا راه محسوب على الانجليز وهاد الجهة كاين المغرب. نمشيو دابا ان شاء الله نتمناو نلقاو ال bateau يلاه بغا يديماري فهمتي، نطلعوا معاه النيشان باش نص ما عرفتش نص ساعة ولا ساعة اللي عندنا ونوصلوا للمغرب. دابا راه 7:30 الحمد لله. déjà سالينا اسبانيا الحمد لله والشكر لله. الخطوة الثانية هي اشدو الطوبيس، ناس طوبيس اشدو ال bateau. قول لي اخويا عثمان، هاد الطريق دابا اللي ضربنا سميتها قلتي؟ طريفه. لا الطريق فاش جينا سلامانكا. سلامانكا، واش كتنصح بها الناس ولا لا؟ على حسب كل واحد هو. حيت انا سمعت قالوا لك اودي هاد سلامانكا هادي فيها واحد شوية ديال ال risque. فيها ال risque. ياك مدرقه هي واحد شوية اولا، ثانيا محفره واحد شوية في الاخر ديالها محفر واحد شوية، ثالثا من الافضل ما تكونش بوحدك فهمتي، يقدر يطرى لك une panne ولا شي حاجة. حيت حنا دابا في الطريق فين جينا بالليل كانت الطريق مسدودة ودخلنا في شي بلايص صغار فهمتي، شي غابات فيهم شي طرق صغار وكيكون ال risque. يا ربي السلامة الطريق تما شي حاجة كيكون ال risque. لهذا الا كنتي بوحدك من الافضل تشد الطريق اللي كدوز في مدريد ياك. مدريد. تيقولوا هذيك مزيانه قريب لها كلشي، وهذه اللي سميتو راه حتى هي مزيانه. واللي يشد سلامانكا بالنهار ما يشدهاش بالليل، وبالنهار وكاين ال risque. ياك. حنا شديناها بالليل. الحمد لله حنا راه سلكناها بخير وعلى خير، ولكن غالب الاحوال راه كتكون مزيانه. توكل على الله وسير وجري. حنا دابا غاديين للمغرب، يلا جري. دابا هذه هي طريفه، هنا ال centre ديال طريفه. غنمشيو ان شاء الله بحول الله نقلبوا على فين كاين ال bateau ونشدوا ال bateau ديك الساعات. سبحان الله، هاد المدينة هذه كتحس بها بحال مغربيه، فهمتي؟ الشوانط ديالها، الطوموبيلات، كلشي. ها انتم شوفوا الشوانط كي دايرين، ها انتم شوف، شتي la plaque تقريبا انتم بحال ديال المغرب، 90% مغربية غير في سميتو، فهمتي؟ الطابع ديالها الطابع المغربي. هانتوما دابا كتكون غادي في الطريق كيبانوا لك، الله يحفظك، كيبانوا لك الدراري لابسين l'orange ولا الصفر، تيقول لك اودي الا بغيتي ال ticket ولا شي حاجه، لا كاع نسيتي ال ticket ما قطعتيهاش في ال site قبل، تقدر تقطعها حتى الباب ديال المرسى، هو باب ديال المرسى، قطع ال ticket ديالك وتدخل تركب. Let's go. فراني فراني يا حنيني، خصنا دابا نوريهم ال ticket. Trois personnes. Ça, et ça, et ça. Trois. عندنا دابا الزهر ما لقينا لا زحام لا والو. انا في الاصل راه كيكون plein ديال الناس. انتم هذا ال bateau هذا فاش نمشيو ان شاء الله بحول الله. شفتوا صافي، عطيناهم دابا ال billet، كيمشيو يقلبوه، كيفيريفيو ال passeport ديالك وكدوز تدخل direct ان شاء الله. اي هادو ضروري هما la police. تحية للشرطة الاسبانية. انتم الاصدقاء، الحمد لله وصلنا دابا دزنا la douane وكلشي. انتم ال bateau الحمد لله راه دابا هنا خاوي. شي دابا هنا السيمانة الجاية غيكون عامر ديال بصح. ايه كاين الريح بزاف، ما عرفتش واش تسمعوني ولا لا. ما علينا، دابا كتشد الصف، كيشدوا الطوموبيلات الصف بحال هكا، من بعد كيطلعوا واحد بواحد. رحله ديال ساعة ان شاء الله نكونوا في المغرب. انتم الاخوان 8:21، كنوريكم الوقت، شدوا معايا الحساب شحال ديال السوايع بقينا في الطريق. سير على الله، اللهم توكلنا على الله. مزيانه. 9 pile غا démarrer ان شاء الله بحول الله. نيشان داكشي ما كاينش، ما كيغلطوش في الوقت. قال لك 9 pile غا démarrer، 9 pile غا démarrer. اصدقاء اللهم لك الحمد، وصلنا دابا طنجه direct، جابونا direct لوسط ديال المدينة. هذه لاول مرة نجي لها الاخوان، حيت قبل كنت كنطلع في واحد البلاصة اخرى فيها الزحام، وهذه البلاصة هذه ما فيها لا زحام لا والو. علاش اخي عثمان ما فيهاش الزحام؟ طريفه ياك؟ طريفه Tanger ville، الناس اللي كيعاودوا عليها نقية، فيها ناس مزيانين، الباطوات صغار ما كيهزوش بزاف ديال البشر. كيقولوا ال VIP غالية شوية، 80 100 €، 100 € بينها وبين الجزيرة. ولكن بحال كنتي كتشري الراحة ديالك، فهمتي؟ كتشري. وما كاينش الزحام بزاف. هانتوما كما كتشوفوا كاين شوية ديال الطوموبيلات، هذاك الاخر راه الله يفضحك. المهم الاخوان احنا دابا وصلنا لمدينة Tanger، نخرجوا من هنا ان شاء الله نمشيو نفطروا. اكادير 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 اكادير. انتم الاخوان دابا الساعة 9:30 وصلنا لمدينة طنجه. غنمشيو دابا نحيدوا من la douane، وديك الساعة نمشيو نفطروا ونمشيو direct عاوتاني لاكادير. دي شوف عثمان ما كاين لها لا عندي ما نسالكم عاد. شوف انا بحكم تجربتي رقم قياسي اول مرة. حفظ الله، ومازال ما وصلنا بلاتي. المهم وصلوا بعدا دابا رقم قياسي. ياك صافي مزيان، الله يسخر. الحمد لله وصلنا الى مدينة طنجه. باش زوينة باش تجي في هذا ال port هذا، كتدخل direct في المدينة نيشان، ما كاينش. ما عليناش، غنمشيو دابا لواحد البلاصة سميتها بني مكاده شعبية، فهمتي؟ غنفطروا تما شي فطور زوين طنجاوي، ديك الساعة نكملوا اغارس. عرفتي على حرارة الاخوان كاينه في طنجه تبارك الله. المهم فطرنا دغيا vite fait، معطلين والله الاخوان معطلين. دابا 11 الصباح، كنا معولين على اقصى تقدر نديماريو مع 10، ولكن هاني هذا هو السفر. نمشيو دابا نشدو الطريق ان شاء الله. هانتوما الاخوان شوف شحال ديال الطريق باقي. طبعا نشوف حنا دابا في مدينة العرائش، قربنا للرباط. سير حتى اكادير، الا مشينا النيشان حتى لاكادير غنوصلوا مع 7، ولكن مستحيل نديروها النيشان حيت كاين التسوايع ديال الطريق، خصنا نحترموا القانون، كل ساعتين غنبدلو. يلا بسم الله توكلنا على الله. الله الله. واو راه بزاف الاصدقاء، اقسم بالله الا بزاف. الناس اللي ناويين يجيو جيبوا معاكم بزاف ديال الماء، وجيبوا معاكم شي glacier ديروا فيها الماء. وحق الله الا عندكم وليدات الصغار جيبوا بحال دوك الفوطي اللي كتغطيو الزاج وداك الشيء. الا ما عندكش ال clim خدامه راه بلا ما تجيب ديك الطوموبيل، غتعذب راسك وتعذب العائلة ديالك. عرفتي الاخوان واحد الحرارة راه لا يمكن. دابا 4:30، 4:30 قربنا ان شاء الله ندخلوا لمراكش. الى مشينا بشوية ومركزين وقسمنا الطريق انا والسي عثمان، ياك السي عثمان. اكادير غندخلوا ليها ان شاء الله الا بغى الله مع 7 هكا. 7 8 ان شاء الله. 7 8 ان شاء الله بحول الله نكونوا في اكادير. عرفتي والله الخوتي ما بقى عندي جهد حتى ندوي، شي 45 درجه اللي كاينه عباد الله، هاي شفتوها 45 degrés. هانتوما بين التقنيات، الا كنتو سايقين وقربتوا توصلوا جاكم من النعاس وما بيتيش توقفوا، باقي لكم شي واحد شويه، نوريكم واحد التكنيك بقى ديروه غتفيقوا دغيا، عضوا في لسانكم، جربوا ردوها عليه. دابا une fois يجيك النعاس دير ديك، سبحان الله النعاس كيطير، غيرجع ديك من بعد وعاود غتعض في اللسان. واخيرا كما كتشوفوا بلاكا ديال امسكروت، ال péage ديال اكادير، الحمد لله والشكر لله وصلنا الى مدينة اكادير. معاياش انتم؟ معاش؟ 7 pile. معاش ديمارينا خاي عثمان؟ ديمارينا من تما مع 12 ونص. هي شحال من ساعة تقريبا؟ 24 ساعة على 6 السوايع. هي شحال؟ 6 السوايع هي 30 ساعه. 30 ساعة الاخوان اللي ضربنا. هادشي اللي كان الحساب نيشان من باريس حتى لاكادير. قولوا لي واش هاد التوقيت مزيان ولا لا؟ ودرنا ثلاثة ديال البلانات، كل plan بشحال اخاي عثمان؟ 80. 80 اورو. قولوا لنا واش هذا الحساب هذا مزيان ولا لا. اي مرحبا بنا في اكادير. المهم الاخوان اللي جاي في الطريق، طريق السلامه، وانتبهوا على ريوسكم وبشويه بشوية توصلوا، والله يديكم والله يجيبكم على خير. نصيحة الناس اللي عندهم الوليدات ديالهم، من الافضل ياخذوا les billets يمشيو لطريفه، ياك؟ ال bateau اللي كيكون في طريفه، اولا ما كيكونش الزحام، ثانيا كيكونوا الناس قلال، ثالثا البلاصة ديالك كتكون مضمونه وكيحترموا الوقت. هادشي كامل كيخليك تربح الوقت، ماشي بحال البلايص الاخرين اللي كتسنى فيهم بزاف. bateau صغير فيها شتي شحال من طوموبيل. ما كان 15 طوموبيل. لا لا، داكشي مزيان، تيديروا باطوات صغار وكيديروا شوية بشوية وكيصيفطوا الناس، فهمتي؟ ما كيديروش داك العرام. يمشي في الوقت ويوصل في الوقت. كونوا على بال في الطريق. نتمنى يعجبكم هذا ال vlog الخفيف الظريف. Peace.